السلام عليكم خوتي الجزائريين. غادي نوجه واحد الرسالة مهمة للجزائريين وفقط. الأمر خطير، كاين صفحات راهم فاتحين صفحات باسم الجزائريين اللي هما السوريين المفروقة اللي راهم عايشين معانا في الجزائر وكانوا معانا لمدة 10 سنوات حتى 15 سنة هما عايشين في الجزائر بخيرات الجزائر، وقفنا معاهم درنا فيهم خير. احنا الخير يولينا هراوة ويصوتنا. راهم يديروا في الفتنة هادو السوريين والأكراد الأجانب بصفة عامة، راهم كارثة بمعنى الكلمة. والسلام عليكم.